السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نور مصنع وتيلي شام. رجعنا لكم من جديد بأول تشكيلة فساتين زفاف وسواري. معنا تشكيلة الزفاف إن شاء الله بتبلش من أول 2000 جنيه بي. معنا فستان كب متاح طبعا يتقفل محجبات إسلامي. معنا التشكيلة هي كلها فستان مختلط ألماس وحجار كامل تطريز كامل بأول 2000 جنيه بي. معنا فستان shoulder handmade، معنا الفرنسي، معنا الدانتيل الكامل، معنا فستان التول، معنا السك، ومتاح تفصيل جميع الموديلات ان شاء الله. ومعنا كمان تشكيلة السواريه لأم العريس وأم العروس. ان شاء الله اسعارنا بتبلش من اول 2000 جنيه بيع. ان شاء الله هاي التشكيلة كلها متاحة ذاك العرض، العرض لمدة 3 ايام بس. اسعار ان شاء الله تبلش من اول 2000 جنيه. بنذكركم متاح تفصيل جميع الموديلات وجميع المقاسات، متاح تفصيل اطفال ان شاء الله. معنا التشكيلة هي، معنا كمان خطوبة بأسعار حلوة طبعا. معنا اللون الفستقي تبعه كمان، لون ال mint. معنا هيك شي كشمير كمان والكنزة كمان. معنا تشكيلة كبيرة من السواري لسه ما عرضنا لكم اياها، ومعنا تشكيلة كمان كبيرة من الزفاف لسه ان شاء الله مستنيكم تشرفونا نشوف. نذكركم بعنواننا مدينة نصر 13 عباس العقاد، الدور الرابع أتيليه شام. مواعيد العمل ان شاء الله مثل ما قلنا لكم من 12 الظهر ان شاء الله للساعة 10 مساء.